كان جاي عندي خويا نهار من قبل. الفطور درت سباغيتي والكتاب تاع محاط بالحمقى كنت كملته حطيته مع الكتابات ورحت باش نقرا الرواية تاع الجريمة والعقاب. Enfin شريت الجزء الثاني والثالث ثاني، شريتهم فين ثلاثة على ضربه. من بعد راحت نغسل وجهي، ديما نغسلو بالصابون تاع حليب الماعز وندير la crème ديالو تاني ريحتها شابه تقول تاع نيفيا، راني كل يوم نداوم عليها ترطب بزاف الوجه. ومور ما كملت راحت باش نبروسي سناني، وكيما دخلت la douche لقيت صدمة، راجلي كي دخل la douche كسرها ماشي بالعاني قاصه، غاتني بزاف وما عندي ما درت منها ما درتش منها بزاف، قعدت غير نخمم كيفاش نسي نصوفيها mais ما قدرتش، شغل تفتتت بزاف هذيك la boîte، même تحت الكارط شغل خبطها ضربه صحيحه راحت طراف طراف، ريحتها بزاف شابه en plus خلاص rupture de stock حتى تعاود دير منهم. ما عليناش، درت الزيت تاع CH وزدت درت bain de bouche. وهذه نهار اللي موراها مع الصباح راني نوض كي نستقهوى نقرا شوية كتاب، وقبل ما نبدا الشغل نلبس ال corset هكا باش كرشي تعاود تدخل مور ما ولدت. مور ما غسلت بالصابون درت l'écran total. وكان جاي لعندي خويا ومرت خويا وموموح bien sûr ماما وفيفي. Alors جبت الكيسان السنيوه تاعي، قلت ايه راني درت service شباب والكيسان تاع الماء. Voilà هنا كانوا هذا وين لحقوا، استقهوينا كامل مع بعضنا، ريحنا جلسة عشية خفيفة تاع تمتم راحوا. Bye bye فيفي، bye bye. وكيما راحوا راحت direct باش نغسل الماعن.